Yo، السلام عليكم معشر الفنانين والفنانات. قبل ما نبداو الرحلة ديالنا خلينا نهضر معكم على الاعذار اللي كتمنعنا باش نبداو الفن. اولها هو ادوات الرسم، راه غاليين اخويا، ما عنديش الوان وما عنديش tablette graphique. المهم بغيت نقول لكم اللي عنده الامكانيات راه مرحبا، واللي ما عندوش غير ورقة وقلم الرصاص راه كافيين. العذر الثاني هو ما عنديش موهبة في الفن اخويا، اللي تيقول راه معكاز وصافي. الفن بحال اي حاجة اخرى، خاصك غير التعلم والرغبة باش توصل. العذر الثالث هو ما عنديش الوقت. وهنا 5 دقائق من تطبيق التمارين اللي غادي نعطيك كل نهار غتخليك فنان في اخر الشهر ان شاء الله. والعذر الاخر هو ما غاديش تقدر دير الفلوس من الفن. بصراحة راه هادي راه بصح راه ما عندي ما نقول. وجدوا لي راسكم الدراري قدام الفطور، غادي نبداو اول درس. وما تنساوش ديسكورد فين غادي تشاركوا الرسومات ديالكم بهدف التصحيح والتطوير. النصيحة ديال اليوم، ما تقارنش راسك مع حتى واحد، قارن راسك غير مع نفسك البارح. رمضان مبارك سعيد الدراري، تهلاو.